هنعمل النهاردة مع بعض صابون الجليسرين بالقهوة. انتوا طبعا عارفين فوائد القهوة قد ايه هي مفيدة للبشرة. انتي اوكسيدنت هايل، يعني مضاد للأكسدة. وكمان للجسم مفيدة جدا، ان هي بتساعد على تقليل السيلوليت اللي هو العلامات البيضاء في الجسم. واستخدمت 10 جرام من نسكافيه علشان اعمل الصابون ده، وكمان استخدمت 10 جرام من زيت اساسي القهوة. واستخدمت كيلو من صابون الجليسرين زي ما انتم شايفين كده، اللي انا عملته قبل كده في الفيديو، اللي هو 5 كيلو صابون جليسرين، وهسيب لكم اللينك بتاعه هنا. بس حابة ان انا قبل ما ابدأ في الصابون ده نطمن مع بعض على الرغوة، وكمان نقيس البي اتش، عشان طبعا في ناس خايفين عشان ده صابون سريع، خايفين يكون مش كامل التصبن، خايفين يكون البي اتش بتاعه عالي. على العكس تماما، هتلاقوا البي اتش بتاعه واطي جدا، يعني البي اتش بتاعه 8 ممتاز يعني بالنسبة للصابون السريع ده. وشايفين الصابون مش ناشف، الصابون ناعم جدا وشفاف جدا. وبنعمل اختبار الرغوة قدامكم اهو. رغوة جامدة جدا، عشان انا مستخدمة كمان معزز رغوة اللي هو البي بي 4، اللي هو الكوكو بتاين. والكوكو بتاين ده طبيعي، مفيش منه اي ضرر، هو من مشتقات زيت جوز الهند. بقيس البي اتش زي ما انتوا شايفين رايح على 8. وبقطع بقية الصابون بتاعي علشان هدوبه. وشايفين الشفافية عاملة ازاي، يعني شيء رائع جدا. وبنقل الصابون بتاعي في حلة ستانلس ستيل علشان هدوبه على نار متوسطة. مش بياخد بالظبط دقيقتين على النار. وكمان انا مش هضيف له اي اضافات، هو يعني مش هضيف له اي اضافات عشان يدوب، لا ميه ولا اي حاجه، هو بيدوب على طول يعني، بس بحرك في اتجاه واحد زي ما انتوا عارفين. وقبل ما ابتدي ان انا ادوبه، عايزه اجهز النسكافيه بتاعي ادوبه في ميه عشان يبقى جاهز على طول بعد ما الصابون بتاعي يدوب. فاخدت هنا 10 جرام من النسكافيه، و10 جرام مية سخنة، وبقلب لحد لما يدوب تماما. واروح ادوب الصابون الجليسرين بتاعي على النار. زي ما قلتلكوا، كل اللي انا هعمله ان انا هفضل اقلب في اتجاه واحد، والموضوع ما بيكملش دقيقتين على بعض، وبيكون الصابون بتاعي دايب تماما.
هنا بعد ما داب انا شلته من على النار، وببتدي اضيف النسكافيه اللي انا دوبته، اللي هو 10 جرام نسكافيه في 10 جرام مية سخنة، وبقلب بيدوب على طول. وهضيف 10 جرام من زيت اساسي القهوة، وبقلب. وانا هنا هضيف مانع تعفن احتياطي 2 جرام بالظبط، مانع تعفن. هبدأ انزل في العبوات بتاعتي، والعبوات بتاعتي طبعا انا كنت اللي هي القوالب يعني، كنت معقماها بكحول 70 ومنشفاها بكلينكس كويس قوي. لو انتي مش منشفاها بالكلينكس هتلاقي يعني الصابون من تحت لونه عامل طبقة بيضة كده، هو ده بيكون السبب. وهسيبه شوية في درجة حرارة الغرفة. لو انتي في الشتاء هتلاقيه مسك معاكي على طول، لو انتي في الصيف ممكن يعذبك شوية. وبرش سطح الصابون بتاعي بكحول ايثيلي 96. ما ترشيش ابدا الوش بتاع الصابون بكحول 70، هيبوظ. لازم تتأكدي ان الكحول بتاعك مظبوط ومش مغشوش. لو انتي مستعجلة على الصابون بعد ما يهدى شوية ويبتدي يجمد، تقدري تدخليه التلاجة 10 دقايق مش اكتر، يدوبك تساعديه ان هو يعني يمسك نفسه اكتر، وبعد كده تطلعيه. هنا الصابون بتاعي بعد ما جمد تماما بطلعه من القوالب زي ما انتوا شايفين. سؤال متكرر: امتى نقدر نستخدم صابون الجليسرين؟ خلاص احنا ضفنا له الاضافات والعطر وكل حاجه، اللي هو الزيت الاساسي القهوه، تقدري تستخدميه على طول. واللي انتي مش هتستخدميه، اما بتلفيه في اكياس حراريه، اللي هي الاكياس الشرينك اللي هي بتسلطي عليها سخونه وبتعمل شرينكينج كده، بتكش وتبقى على قد الصابونه، يا اما بتجيبي البلاستيك الستريتش اللي هو بتاع الطعام ده، زي ما هوريكي دلوقتي، وبتلفيه واحدة واحدة كده بالطريقة دي. بس اهم حاجة ان انتي فعلا لازم يتلف، ما تسيبيهوش مكشوف ابدا، والا ممكن يفسد، يبتدي يعرق وكده. يعني بمجرد ان انا لفيته خلاص، انا ممكن نسيبه ان شاء الله سنة مش هجراله اي شيء يعني. هنا بعد ما لفيت كل الصابون بالستريتش. ولو عجبك الفيديو ما تنسيش تعملي لايك وتسيبي لي كومنت، ولو انتي مش متابعاني لغايه دلوقتي على اليوتيوب تابعيني وفعلي الجرس، واشوفك ان شاء الله في فيديو جديد.